طبعا يا عمق نجيب لكم قائد الكيس الاوسط. هذا وينه؟ ام انيتشي هنا مزورين علي هو وقحبة الموصل. خلنا نشوفكم ايش داز. هاي قدامكم، شوفوا قحبة الموصل بصوتها ايش قالت. لا لا، انت نفسك حمودي سند الحلة، عبالك ما اعرفك. وصاحب حسابك مسؤول وزيني، لان زور عليك وقلت خاف من قائد الشرق الاوسط جرماني، وشو خاطر ربك العادي جدا باعصتك. شوفوا هنا ترى غيره بالصورة، هذا ابن العير هو هنا خنس خنس خطية. انا اشوفكم القحبة هاي، هذا صوت هم العيورة. لا استغل والله، ترديني وانا طلعت انت ساعة تريد تنصب علي، ترى ما شوف ايش صدقك. قالت. صدقني. اروح ازور عليك، لحظة، هاي قدامكم امها انيكي، هاي القحبة بنت القحبة. شوف ايش تقول لي، ترى عندي 1000 حساب باسمك، عيرة بكسك.